मुसाहिब नंबर 4 3 नंबर पे जो बच्चा है वो गैर हाजिर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल-फज्र वलयालिन आश्र। والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي يرجف له مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ أأنتم أشد بسم خلقا الله